السلام عليكم الخوت، وكي دايرين بخير؟ هانية لاباس عليكم، الله يسلمكم. اليوم الخميس ولاحظ معايا مزيان، راه البحر اليوم كي داير. شتو كي داير الماء احمر. واليوم راه كاينه كوربينه وكاين بوشوك وبلاغ، هاد ثلاثه الحوايج اللي كاين. حتى بوزروق المشروع ديال بوزروق لوزين راه مسدود، مات بوزروق. السلام عليكم. اللي كانوا غيمرض بوزروق دابا صافي مسو هاد الماء الاحمر. السلام عليكم. تا يكون الطياب، تا يجي الطياب عاد يكون مزيان. وهاد الوقت في العام بنادم خاصو يرد البال للبحر، شوف كي كيدير. الا مشى تقول مشى وإلا جا راه خطر، جا ما يضحي بروحو. المشروع راه تسد ديال بوزروق، المشروع البحريه مساكن غير يشوفوا في البحر وصافي. البلاصه فين جالسه عوضت فين جالسين. ملي مات بوزروق صافي البحريه صافي حطوا السلاح. راه دابا كيصيدوا غير بوشوك مساكن بياسه في النهار 3 4، هادشي اللي كيموت. وثمن خيالي دايرين لهم هنا غير 100 درهم الكيلو. حشومه صاحبي دايره 2800 وعطيهم 100 درهم، ماشي حشومه. الله يلا حشومه عيب وعار. هاد الملايونات غير كيتنزف عباد الله.